عم بمزح معك حبيبتي، شو صار لك انقرفت رقبتي؟ تضرب يعني لو انقرفت رقبتي كنت انبسطت؟ بعيد الشر، هاتي ايدك هاتي ايدك، تعي تعا حبيبي تعا تعا على مهلك على مهلك قومي قومي على مهلك شو دخلهم؟ عليكم مواجهتكم بدنا وانت شو دخلك من هالكشاش الحمام؟ روكش حماماتك متحملينك كل نهار على ست شباب، بعدين بدل ما تقول الحمد لله على السلامة افترضني بربريسي وقع انكسر جناحه. الله لا يسلم فيك ولا عظمة، ما بتستحي على حالك انت وياه؟ فوت لنا لجوا. شو دخلك شو دخلك؟ هذا شفيق جوزي وعم يمزح معي. اضرب وضوء المزح. شو شي بعيد العباوي. فوتي. يبعت له حمى على هالصوف. سكي. يميني شوفنا يميني بدون ما ندفع حق مازوت. شوف لك هالسخانه بتخليها شغاله ليل نهار. اه شفيق هلا انت طلعت على السطوح مشان تدندل سلك للسخان. ايه وشو اللي مو عاجبك انت؟ هلا اذا بحكي بتقول عني غشيمه وباربك العمى. ناكل بريز؟ لا هالمره خابت ظنوني، هالمره ما طلعتي غشيمه ولا باربك العمى. يبعث لك حمى اذا بنحط السخان بالبريز بيسحب كهرباء اتحق اللي بنحطه مازوت على 10 مرات. عم تضحك علي؟ هي كهرباء وهي كهرباء. تقبريني على سمة هالغشمن اللي فيكي بتطير العقل، يا ريت تضلي على طول غشيمة بس ضيفي علي انك تضلي ساكتة كمان.